صح؟ إن شاء الله I get it right. إن شاء الله. Because I do not want to lose. هلا الفكرة إنه كل واحد نشوف إذا بيعرف قديش الثاني بيحب الأكلات. اليوم هو التحدي إنه بدنا نروح على مطعم ولا حدا من نحن بنعرفه. من نحن؟ هذا عربي؟ حنروح على مطعم ما بنعرفه أبداً، حنعمل challenge لي أنا بختار لسامو وسامو بيختار لبابا، بابا بيختار لي. إن شاء الله ما ينقي لي سامو دحنا. شو يعني بتفكروا حيطلع الأكل؟ Hi fishy. بصير قول hi لل fishy. هون بتلاقوا fishies. شو رأيك؟ Not the place. No. لا. Let's find another place. تعال نروح. طلعنا من الورقة و I think I'm gonna take you to international city. International city. من هلا عم اقول لك ما حاكل duck legs ولا duck ولا duck لسان ولا شيء. عم نسوق هلا كنا، وشو بابا بيقلنا؟ والله خربطنا. بيقلنا خربطنا بالطريق. والله خربطت. بدل ما اروح على ال international city رحت كملت على ند الشباب. حاطط ببالي مطعم من زمان ما جربته وجا على بالي جربه. عرفت وين رايحين. خلص ال challenge حيصير هنيك. وصلنا على Silicon Oasis. هذا كلياته هون كمان مطاعم. مستعدة عشان نقي أكل لبابا. ماريا، you will order for me. Yes. انت you order for me. I order for I you. order for Maria. You order for Maria. بسم الله. الله يستر شو حتطلب لي. شوف أنا شو حاطلب لك. الله الله. هلا الفكرة إنه كل واحد نشوف إذا بيعرف قديش الثاني بيحب الأكلات. صح؟ إن شاء الله I get it right. إن شاء الله. Because I do not want to lose. روح اطلب لماريا لشوف. دورك. Let's go. Let's see. وليه؟ بابا هلا كثير حيعمل damage لسامو. بعد آخر فيديو صورناه صار عندي nightmare، عندي عم كثير عم خاف بطلع عم بطلع معه هو عم يطلب اكل. والله الاكل كان كثير طيب الا مقطع واحد. روح شوف الفيديو اللي ال link هلا عم حطه كمان. كله دهنة، يعني انا كنت لما كنت عم شوفها كله هيك هيك هيك، يعني. She ordered. This is for me. You ordered this for me. لا، thank you so much. ما بعرف شو طلبت، بس شوفوا شو طلبت. It actually looks good. And it smells really good. And it smells. خلينا نشوف. Amazing. It smells really good. It smells like is this a Philadelphia? Maybe. It's a Philadelphia، صح؟ والله شكلها فيلادلفيا لحمة. Can you do the cheese pull? The cheese pull, there is cheese. Yeah. Let's do the cheese pull. ها؟ Probably شوفوا there's شوفوا cheese. منظرها ما أحلاها. لو ما في cheese pull. Oh sorry، لو ما في cheese pull. اكل؟ ايه ايه. بسم الله. في cheese؟ Yeah، في cheese pull. طيبة؟ استني ليستطعم. حبيتها؟ Did I do good? هيك بتعرفوا انه الاكلة طيبة. ورجيهم جوا. كله فطر. What a sandwich. Did I do good? What a sandwich. Okay, how much do you rate this out of 10? Be honest. You have to be honest. سامو جاع. وأنا كتير جعت. You wanna try? صار لك شي؟ You wanna لا try? لا، we're not allowed. You're not allowed to try? Not allowed. إيه إيه، اعمل ASMR. يلا 1 2 3. Wait، خليه يبلع كمان. يلا. 3 2 1. Wow. Your choice out of 10 is actually 20. Wow, it's a very good sandwich. You know that I love caramelized onions. You know that I love cheese. Next order. Who's this? Who ordered this? I ordered this? Okay. This one. Why is mine last? This is I know what you I got ordered me. لسامو. هذا هو اللي طلبته لسامو. هي المفروض انه هي واحدة من السندويشات اللي سامو كثير بيحبها. Take. Guess what is this? I know what this is. What is this? It's the Lebanese burger sandwich. Exactly. You like it? Yes, I love it. See how much I know you? ال ASMR. Wow. I know what you got me because I think I saw. I don't know هاي if it's السندويشة اللي mine. عم باكلها كثير طيبة. I really wanna try it بس كلها فطر. لا، ما فيها فطر. والله؟ ايه ايه، ما فيها، فيها خلص، هلا بنعمل شوي يعني cheating. طيبة سامو ولا لا؟ اجا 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 اجا. Oh my God, this is for Maria. It's my order to Maria. هذا ال order اللي طلبه سامو لماريا، crispy chicken wrap. Look، يلا you see it. شو احكي. في جواتها french fries اللي ما كتير بحبها. ما بتحبي french fries؟ ما كتير بحب ال french fries فيها. فيها بصل اكيد كتير. هذا cabbage. هاي sorry. كول سلو هاي، ايه، cabbage. Coleslaw. كول سلو، ايه. Fried chicken و ketchup. و ketchup. يلا سمي بالله، قربي قربي. بسم الله. He wins. He does not win. You win. No. تعرفوا شو احلى شيء بهذا ال challenge؟ انه كل واحد جاب للشخص الثاني شغله كتير بيحبها. طلع كلياتنا بنعرف كل واحد شو بيحب. I think everyone won، صح؟ لا، أنا. No? Who won? You won? لا، أنا. انت؟ لا، انا. مين بتقولوا اللي فاز؟ من ال reactions اللي شفتوها. 1، 2 ولا 3؟ قولوا لنا وين نروح نعمل challenge جديد بمطعم جديد بدبي. I hope you guys like هذا الفيديو. Don't forget to like, subscribe. And notify، شو اسمه؟ Notify. I have no idea شو اسمهم. Ring بما the انه bell. نحن And ring the bell. And ring the bell. And ring the بما انه نحن جداد على يوتيوب. See you. Bye. Bye.